ولخت وزخي سكرة وزخي كمان كلباخ أبروخي كلباخ، بعدين سو سكرة أمتا روز وزبيب وكل شي يعمل. شوفوا شو سخيتو، شو عملتو، وكيف شو عملتو سكرة، كيف بحب تصير العالم معنا كتير. بس تقعد رغد بالبيت تكون كئيبة، ما في طلعة، هي ما كتير بتحب تطلع وتفوت إلا إذا بتلتزم بمعهد، مركز، أي نشاط يعني. ولما نوافقوا لهون بصراحة بتفيق الساعة 5 الصبح بدل 7، بتقلي إنه لا لازم أقوم روح، ثيابها من قبل بيوم بتجهزهم.